دونك فين وصلنا؟ وصلنا هنايا، جاوبنا على هادشي كامل. مزيان. ايتاب نيميرو 3. attribution d'adresse de sous-réseau au diagramme de topologie. Attribuer l'adresse 0 يعني أول sous-réseau du réseau 192.168.40 au HQ-LAN 1. Quelle est l'adresse réseau de ce sous-réseau؟ مزيان. هنا غنمشيو للفيليسيم اللي كنعرفو. نمشيو هنايا. نمشيو باج جديدة حنا كاع. دونك شنو عندنا؟ 192 168 40 0 سلاش 24. هذاك الطيارة ديال بوحدها. فوالا نكتبها هنا كاع ندير فيشي جديد. فوالا. دونك 192 168 40 0 سلاش 24. مزيان. شحال بغيناها تولي؟ بغيناها تولي سلاش 26. علاش؟ حيت قالوا لي هنا اشكيلان 1. نرجع لا توبولوجي. فين هو اشكيلان 1؟ عنده 50. لقينا قبيله سلاش 26. دابا خصها تولي سلاش 26. فوالا سلاش 26. يعني 192 168 0 40 بوان على بارتي غيزو. علاش؟ حيت سلاش 24 على بارتي غيزو. غنكتبوا لا بارتي ماشين اون بينير. 1 2 3 4 5 6 7 8. خصها تولي سلاش 26 ولا تقول راه جو مسيو شيرش ان. وي ما كيبانش لينا. ما سمعتكش. ما كيبانش لينا مسيو شنو كدير. شكون اللي ما كيبانش لاخر؟ حيت راني بارطاجي ليكرون. لي زوطر كيبان لكم البيرو ديالي؟ كيبان. كيبان. يكون عندك اي مشكل في كونيكسيون. تيكونيكتاي ورجع كونيكت. تكونيكتاي ورجع. بيان. نرجعو نكملو هنا. دونك هنا يا اما كتقول جو شيرش ان تيل كو بحال كيف قلنا قبيله ولقينا هنا غنسلفوا 6 من لابارتي ماشين. هاد جوج اللي بقاو لينا فاريابل. يا اما كتقول راه خرج لنا ديجا قبيله حنا عرفنا بلي هذاك اشكيلان 1 عرفنا بلي هو خاصو يكون عنده سلاش 26. صافي ديك 24 كنشوف شحال باقي على 26. باقي 2 بيت فاريابل هما هادو ندير بالاحمر. هاد لي 2 بيت غيعطيوني 4 لي سو غيزو. السو غيزو الاول هو 1 2 3 4. السو غيزو الاول هو 00. السو غيزو التالي هو 01. السو غيزو الثالث هو 10. السو غيزو الرابع هو 11. اش قالوا لنا هما؟ قالنا عطاونا لو سو غيزو 0 عطاوه الاشكيلان 1. شكون هو السو غيزو 0؟ هو هذا. شحال كيعطينا؟ هو 192 168 40 0 سلاش 26. فوالا حتى هادو دابا تسلفناهم ولاو في لابارتي غيزو. الاخر الثاني شنو هو؟ 192 168 40 64 سلاش 26. كل ما يخرجوا سلاش 26. السو غيزو الثالث اللي خرج لينا وهذا السو غيزو الرابع اللي خرج لينا. السو غيزو الثالث 128. شنو كندير؟ كنحول هذاك لو ديغني اوكتي للديسيمال. السو غيزو الرابع هو 192. تخيل اش قالوا لنا هما؟ قالوا عطاونا السو غيزو زيرو غتعطيو الاشكيلان 1 هو هذا. غنلونهم بجوج بالصفر. هو هذا الاشكيلان 1 حتى هو خرج لنا سلاش 26. دونك الا مشيت نقدر نجاوب على هنايا. اش قالوا لنا هنايا؟ كاين لادريس دو سو غيزو. غنجاوبوا عليها حتى هي. ها هي باش نبقى نكتب. غنحطها لكم حتى هي في البانت. ندير بانت باش نبقى نجاوب. فوالا تري بيان. دونك شنو هي لادريس ريزو اللي خرجت لينا؟ خرجت لينا 192 168 40 0 سلاش 26. هذا هو لادريس ريزو ديال اشكي بلان 1. نجاوب انا كاع بالحمر باش تبان لكم احسن. attribuer le sous-réseau 1 du sous-réseau هذا au sous-réseau HQ-LAN 2. Quelle est l'adresse de ce sous-réseau؟ شكون هو لو sous-réseau 1؟ راه بما انهم بجوج محتاجين سلاش 50 يعني ما محتاج لا نحسب لا والو، غيخرجوا بحال بحال. غنشد هذا الريزو الثاني ديريكتومون غنعطيه الاشكيلان 2. هذا غندير ليه اللون اخر هكا بالحمر وغنكتب حداه هذا هو اشكيلون لان 2. علاش؟ حيت هو غيخرج لنا سلاش 26 وحتى هو محتاج 50 ادريس.
دونك هو هذا غنجي ديريكتومون بلا ما نضيع الوقت لا في الحساب لا والو، ها هو واجد. غنجي وغنكتبو هنايا طرف وغنانسيري هنا اشكيلون 2 كان باغي 50. مزيان. attribuer le sous-réseau 2 du sous-réseau 192.168.40.0 au sous-réseau branche 1. Quelle est l'adresse du sous-réseau? Donc on a 1 2 3 4. attribuer le sous-réseau 2 du sous-réseau 40. يعني غنشد هذا وغنحاول نقسمو. دونك دابا هذا utiliser هذا utiliser بقات لي هاد لادريس غنكتبها هنايا. وشحال بغينا حنايا من سو-ريزو؟ برونش لان 1 شحال عندها؟ برونش لان 1 عندها 30 و30 عرفنا بلي خصها تولي سلاش 27 راه حسبناها قبيله. دونك انا باقي نضيع بيت. غنشد هذا نكتبو اون بينير هو 192 168 40 1 0 0 0 1 2 3 4. كانت سلاش 26 دونك راه كتبت هاد 128 كتبتها اون بينير داكشي علاش درت 1 0. فوالا خصها تولي سلاش 27. علاش؟ حيت محتاجين 30 ماشين راه حسبناها في التمرين اللي قبل. هاد البيت اللي بقى لينا اونط كروشي غنديرو ليه في غنرمزو ليه مثلا بهاد الاحمر. غيعطينا جوج ديال لي سوغيزو. السوغيزو الاول 1 2 الا كان 0 ولا كان 1 غيعطينا ادريس. الا كان 0 غتخرج لينا 192 168 40 128 سلاش 27. الا كان 1 غتخرج لنا 1 0 1 يعني 128 زائد 32. ملي غتحسبها غتلقاها 160. غنكتبها لكم هنايا 160 حتى هي سلاش 27. دونك شكون هو السوغيزو هذاك اللي بغينا؟ هو هذا البرانش لان 1. هو هذا غندير ليه شي لون اخر نديرو ليه الخضر وغنسميو هذا هو البرانش لان 1. علاش؟ حيت هو اصلا خصو يخرج ليه سلاش 27. برانش لان 1 فين غنكتبوها؟ غنرجعو نكتبوها في البي دي اف ديالنا. هنا خرجت لينا 192 168 40 128 سلاش 27. مزيان. attribuer le sous-réseau 3 au réseau branche LAN 2. quelle est l'adresse du sous-réseau؟ الاخر خصو يخرج لنا سلاش 28. سلاش 28 غنرجع هنايا. دونك هذا خدمنا به بقى لينا هذا سلاش 27 غنشدو غنخدمو به. غنجي ندير ليه الطرف سلاش 27 نكتبها اون بينير هي 192. اي ديجا عندي مكتوبه اون بينير. ها هي نهزها ونحطها هنايا وهي في الطابلو كتبان احسن ولكن ماشي مشكل. دونك هنا 1 0 1 فوالا حنا كتبنا اون بينير سلاش 27 خاصها تولي لنا سلاش 28. علاش؟ حيت حنا بغينا غير 12 ادريس وقبيله حسبنا خصو يخرج لنا سلاش 28. بقى لي هذا في هذا في غيعطينا جوج احتمالات. غيعطينا الزيرو وغيعطينا الواحد. هذا غابيل ديال الفيلي سامبل كاع ما دخلنا الروطاج. الا كان زيرو 192 168 40 160 سلاش 28. ولا كان واحد غتكون 160 زائد 16 غتكون 176. الا حسبتيها غتلقى 176 سلاش 28. شكون اللي غنعطيوه هذا هذاك البرانش لان 2 نديرو ليه شي لوين حتى هو نديرو حنا في هاد الكري وغنكتبو هو البرانش لان 2. علاش؟ حيت راه حسبنا قبيله خصو يخرج ليه سلاش 28. علاش؟ حيت محتاج غير 12 ادريس. دونك غنشد هادي غنكتبها فين؟ غنكتبها في البي دي اف ديالنا. ها هي. دونك السو-ريزو هذا البرانش لان 2 هو هذا. من بعد اتريبيي لو سو-ريزو 4 على ليزون اونتر هذا. دونك هنا بقات لي هذه سلاش 28 خصها تولي سلاش 30 حيت غير لا ليزون ما بين هذوك لي دو سو-ريزو. غنكتبها اون بينير. ها هي كانت سلاش 28 خاصها تولي سلاش 30. سلفنا جوج ديال لي بيت. هاد لي دو بيت بقاو ليا فاريابل غيعطينا 4 ديال سو-ريزو. غناخذ الاول بلا ما نبقى نكمل في الحساب. الا كانوا 0 0 غتعطينا 192 168
40 176 سلاش 30. وهذا هو لا ليزون اونتر هذوك لي دو روتور ديال السياج وديال البرانش. غنديرو لها بحال هكا ونديروها في هذا اللون هذا، وغنحطوها فين؟ غنحطوها هنايا. حنا لقينا لي سوغيزون، غنهز هادي كوبي كولي. هانتوما هذا غابيل ديال الفيليسي. خرجنا التمرين. دونك حنا نقدر مثلا نمشي هنايا اشكيلان ان، نرجع لهاديك لا توبولوجي عاوتاني الا بغيتيش تلف. غتقول لي هنايا سي اون فو ريزومي، هذا خرج لينا 192 168 40 0 سلاش 26. اشكيلان دو هذا خرج لينا ندير اللون 192 168 40 64 سلاش 8 سلاش 26. هذا ديال 30 خرج لينا 192 168 40 128 سلاش 27. هذا 192 168 40 160 سلاش 28. وهذا اللي فيه غير جوج 192 168 40 176 سلاش 30. كاينه واحد الطريقه اخرى الا بغيتي كاع تاكد ملي تكون خدام في الدار بغيتي تاكد اش كدير. كتجي هنايا كتحل جوجل وكدير فيليسيم كالك. كاين شي وحدين كيصيفطوا لي الاسئله وكنصيفط لهم انا التخرجه بهذا اللوجيسيال هذا باش ما كنضيعش الوقت باش يشوفوا التخرج. نعاودو نحطوا التمرين اش كيقول؟ كتكتب لادريس ريزو هنايا 192 168 40 0 سلاش 24. خصك ضروري تكتب ليه سلاش. هنا غتقول ليه مثلا اش كيو لان 1 بغينا 50. هنا غتقول ليه اش كيو لان 2 بغينا 50. غتقول لي عاوتاني برانش لان 1 بغينا 30. برانش لان 2 بغينا 12. وهنا غتقول ليه ليزون اش كيو مع البرانش بغينا جوج. بما ان هنا كنا باغيين 5 لي سوريز هو عطينا بار ديفو 6، غنشاد 6 غندير لها 5 وندير لي شانج حسب لو بوزوان. كنت باغي 10 راه غندير لي 10 باش يعطيني وندير سابميت ونشوفوا هادشي واش بصح خرج لينا هو هذاك ولا لا. ها هي لادريس الاخرى 40 176 سلاش 30 يعني راه صحيح. وكيعطينا لادريس دو ديبي ولادريس دو فان ولادريس دو ديفوزيون وكيعطينا هذوك لي سيفيكس هي 26 26 27 28 30 وكيعطينا لي زادريس ريزو. دونك ها انتما هذا هو التخرج ديالنا. بون هنا باقي ما طلبوش منا نحسبوا لادريس ديبي ولادريس فان وداكشي مي حنايا راه خرجنا هذا. دونك هانتوما تاملوا لي هادشي وشوفوا لا عندكم شي كيسيون. انا غنحبس لونجيسترمون.